ابن تيمية أعلم من التابعين وأتباع التابعين، وأعلم من أبي حنيفة ومن الشافعي، وأعلم من الإمام مالك، وأعلم من الإمام أحمد بن حنبل رحمهم الله تعالى. هو أعلم بكثير، لا يقاس علمه بعلمهم. أعلم بكثير، يعني لا يستوون، حتى أنه أعلم من بعض الصحابة. ابن تيمية رحمه الله تعالى أعلم من بعض الصحابة. شيخ الإسلام ابن تيمية لم يحط بجميع السنة، ولكن هو لم يحط بجميع الأحاديث. أنا أعبد إلها جلس على عرشه. إن الذي يقول بأن الله تعالى جالس على عرشه حكمه أنه موحد، وكل من رد جلوس الله تعالى على عرشه فهو خنزير جهمي. والذي يتورع عن القول بجلوس الله تعالى على عرشه كل ما في الأمر أن تورعه من باب أن ليس هناك نصا صريحا ثابتا في القرآن على هذا الجلوس لله تعالى، وهذا معذور. والله أنه جلس، والله الاستواء في هذه الآية لا يعني إلا الجلوس، جلوس الله تعالى على عرشه. والله أنه جلس على عرشه، جلس الملك على عرشه، جلس مالك الملك على عرشه، جلس، والله أنه جلس. الله تعالى قال: الرحمن على العرش استوى. الله تعالى قبل خلق العرش لم يكن مستويا عليه، لم يكن جالسا على عرشه، ثم خلق هذا العرش ليجلس عليه بذاته. الله جلس على عرشه بعد أن خلقه